فيديو النهاردة مميز جدا، كله فوسفور مخصص لعشاق الأسماك والأكلات البحرية. هنعمل كذا وصفة مختلفة بطرق مميزة وحلوة جدا. السمك المقلي وازاي يطلع معاكي مقرمش وخطير، غير بقى الجمبري وصوص الجمبري الخطير اللي هيتاكل جنب الرز وهيخلص في ثواني. بجد طعمها تحفة. هنعملها كده بطريقة البتر فلاي بس متقشر، ومعاه كمان شوربة جندوفلي بالكريمة حكاية طعمها تحفة. ما نشتريش بقى الحاجات دي من بره ونعملها كده في البيت بطريقة سهلة، يعني هي غالية في بره كده على الفاضي. نعملها احنا في البيت ونبسط اولادنا بطرق مختلفة وجميلة. وهنعمل بقى رز الصيادية مفلفل وحلو بالشكل ده. يلا نشوف الطريقة. بس لو اول مرة تشوفوني انا هند سليم، ما تنسوش اللايك والاشتراك وشير كتير عشان الكل يستفاد. نقول بسم الله. اول حاجة هنا عندي كيلو من الجمبري، هبتدي ان انا اقشره بالشكل ده. انا قشرت كل الكمية بس سبتلكوا كده كام واحدة اقشرها معاكم بالطريقة الحلوة دي. تفتحي الظهر كده بالمقص او بالسكينة زي ما تحبي، ونبتدي نشيل القشرة بكل سهولة. شايفين انا شلت قطعة الديل الاول وبعد كده الراس، وبعد كده فتحت بقى من ورا كده لقيت خط رمل، ده كده لازم نتخلص منه تماما. طبعا كل ما حجم الجمبري بيبقى اكبر كل ما بيبقى سهل في التقشير. ممكن برضو تجيبوه جاهز متقشر جاهز. هنا يعني ده كيلو، يعني مش مستاهل ان انا اقشره بره، فابتديت ان انا اقشره كده في ثواني. بتبداي ان انت تدوسي كده على الديل وتبداي تشديها كده بسهوله. وتشيلي بقى بقيه القشره كده بالشكل الجميل ده. هتفتحي بقى الظهر، مهم جدا ما تنسيش الظهر ده خالص، ولازم نشيل بقى خط الرمل ده ضروري عشان بقى تاكلي كده شوربه مفيهاش زفاره، او تعملي كريمه برضو مفيهاش زفاره، فكل الوصفات كده تبقى حلوه معاكي. اهم حاجه تنضفي الجمبري كويس جدا بالليمون والخل. طبعا انا كنت نقعاهم، وهبتدي بقى ان انا اغسل الجمبري اللي انا عملته دوت، وبعد كده نبتدي الوصفه بتاعتنا. وبجد ما خبيش عليكم الوصفه دي انا خدتها من شيف يعني شغال في مطعم بره، وعجبتني قوي لما اكلتها من عنده. ما سبتوش غير لما عرفت الطريقه وقلت لازم اوريها لكم. والقشر ده بقى يعني مش هنرميه، لازم هنعمل بيه شوربه حلوه جدا. هنعمل بيه احلى شوربه بجد هتعجبكم قوي وطعمها تحفه. هنا بوريكم الجمبري، لو حابين ان انتوا تفتحوه كده زي طريقه البتر فلاي، او تسيبوه زي ما هو برضو هيطلع حلو. هنا بقى القشر الجمبري انا غسلته كويس جدا وصفيته كده من الميه بتاعته. شايفين؟ وبعد كده بقى هجيب الحله بتاعتي عشان اعمل فيها احلى شوربه يعني خطيره مفيده وحلوه جدا. اول حاجه كده حطيت القشر الجمبري كده في الحله وكله كده ني في ني، يعني ما تقلقوش. حطيت بقى بصله كده مفرومه ناعم، وشويه فلفل برضو فرماهم بالشكل ده، شويه جزر برضو مفرومين، طماطم كده متقطعه، كام فص ثوم، هنا بقى ورق لورا وحبهان، واي بقى بهارات انتوا بتحبوا تضيفوها زياده ضيفوها. هنا البهارات بتاعتي هحط بقى ملح وكزبره وبابريكا وفلفل اسود وكمون. هنحط بقى الميه المغليه بتاعتنا نغطي بقى بيها الجمبري كله بالشكل ده، ونسيبها بقى على النار تطلع لنا احلى شوربه لحد ما نخلص بقى ايه الجندوفلي بتاعنا. شايفين الجمال؟ طبعا بقى مفيش حد ما بيحبش الجندوفلي، خطير وشوربته كده تحفه. هنعملها كده بالكريمه بطريقه حلوه هتعجبكم ان شاء الله. اول حاجه كده هحط كم يعني ربع كوبايه زيت بالشكل ده، وبعد كده انا فارمه كام فص ثوم كده حلوين. يعني قبل ما تبتدي بقى شغلك كده في الحاجات الفوسفور دي، يعني قشري لك كام فص ثوم كده على جنب، ومعلقه بقى من الهريسه اللي احنا كنا مخزنينها مع بعض، وهنزل بقى عليها كده الجندوفلي يتشوح وياخد بقى من ريحه الثوم والفلفل كده. واحنا بقى طبعا انا غسلاه وكنت نقعاه، يعني اهم حاجه الجندوفلي ده يتنقع ليله كامله علشان فيه رمله يعني بطريقه مهوله. واي بقى واحده كده مقفوله، يعني احنا هنقلب دلوقتي فيه، واي واحده هتلاقوها مقفوله حاولوا تخلصوا منها لان بيبقى فيها رمله وهتنزل لكم رمله في الشوربه.
فاللي ما فتحتش معاكم في التقليب شيلوها. حطيت شويه فلفل اسود وابتديت ان انا اشوح فيهم كويس جدا. نحط بقى شويه خل كده، ده بقى التيست اللي هيخليها عالي كده ومفيش اي ريحه زفاره خالص في الشوربه. يعني هنا بقى بعد ما الجندوفلي عندي كله اتفتح هجيب بقى شوربه الجمبري اللي احنا عملناها. شايفين جمالها؟ ابتديت كده ان انا اصفيها كلها كده في الجندوفلي عشان نشرب بقى احلى شوربه كده، يعني مليانه جمبري وفوسفور عالي. شايفين الجمال؟ خدنا بقى كل الخلاصه بتاعه الخضار وبتاعه الجمبري، نزلناها كلها بقى في الجندوفلي. نركنها على جنب ونبتدي بقى اجيب بعد ما اقلبها بقى كويس جدا هجيب كوبايه من الكريمه اللباني بالشكل ده. دي انا عاملاها في البيت وممكن اعمل لكم الوصفه يعني على القناه. هنزلها لكم، طريقتها سهله جدا. هي غاليه طبعا بره، فالافضل ان احنا نعملها كده في البيت بكل سهوله. بعد ما اقلبها بقى كويس جدا هزودها بس شويه ميه كده كمان مغليه، ونظبط بقى الملح بتاعنا طبعا على حسب الرغبة. انا هنا لقيتها محتاجة شوية ملح فزودت شوية ملح كمان. وهي كده خلاص الشوربة بتاعتنا يعتبر خلصت، لان يعني مفيش اي حاجة تاني. هنا زودت شوية ملح ونسيبها بقى تاخد وتدي كده مع بعضها لحد كده ما تاخد طعم الكريمة، واسيبها بقى على النار لحد الغليان بالشكل ده. عندي شوية بقى كزبرة كده مقطعاهم مخرطاهم ناعم بالشكل ده، هبتدي ان انا ارشهم على الوش. وكده تمام قوي، الشوربة بتاعتنا بقت جاهزة وخطيرة. اغطي عليها بقى واسيبها كده بقت جاهزة معانا. نجيب بقى الجمبري بتاعنا اللي احنا قشرناه ونقعناه كده في ليمون وخل لحد ما بقى بالنظافة والجمال ده. هنجيب البهارات، كزبرة، بابريكا، فلفل اسود، وملح، شوية توم فرماهم، يعني زودي براحتك، يعني 10 فصوص توم كده مفرومين. هنا بقى اللي هيخلي التست بتاع الجمبري عالي، هنحط كده معلقتين من الخردل او مستردة، هيخلي طعمها في حتة تانية، وربع كوباية من زيت الزيتون. وكده تمام قوي. نخلط بقى المكونات دي كويس جدا كده في الجمبري. دي اسهل طريقة بجد وطعمها تحفة. نخلطها كده كويس جدا مع بعض بالشكل ده. هسيبها بقى على جنب واجيب بقى الطاسة بتاعتي واضيف عليها معلقة من الزبدة، وحوالي كده 5 فصوص توم كده فرمتهم برضو ناعم. نبتدي بقى ان احنا نقلبهم كويس جدا لحد كده ما التومة عندي تصفر. هضيف عليها خليط الجمبري اللي احنا عملناه، ونسيبه بقى كده يتشوح لحد ما ينزل بقية ميته في الخلطة الحلوة دي. زودته كده ربع كوباية من المية وكوباية من الكريمة، ونسيبهم بقى على النار كده لحد ما يغلوا كويس جدا بالشكل ده. واخر حاجة شوية شبت مقطعاهم كده ناعم. والريحة بقى مش قادرة اقول لكم خطيرة حقيقي. طريقة الجمبري دي تحفة وهتعجب الاولاد جدا، يعني هيخلصوها في ثواني. شايفين الجمال؟ الوصفة دي خطيرة، بتمنى بجد تجربوها لانها حلوة وطعمها رهيب. الصوص كده في حتة تانية خالص. اوعدكم ان انتم مش هتاكلوه برا يعني ابدا، هو اصلا مش هتلاقوه برا، يعني طريقته تحفة. جربوها بالطريقة الحلوة دي هتعجبكم جدا. نيجي بقى على طريقة بقى السمك. ادي السمك اهو، عندي كيلو ونص. نضفته كويس جدا وفتحت كده الظهر بتاعه، وهبتدي بقى اعمل التتبيله بتاعته. عندي هنا برضو كام فص توم كده حلوين، ممكن راس توم كامله كمان، وقرنين فلفل مفرومين،
والبهارات بتاعتنا بابريكا، كمون، فلفل اسود، وملح وكزبرة. شوية ليمون بقى، عصير ليمون كده، وقلب بقى الخليط الحلو ده، ونبتدي بقى ان احنا نتبل بيه السمك بتاعنا، وندخل بقى التتبيله كده في الفتح اللي احنا عاملينها بالشكل ده. السمك طبعا متنضف حلو جدا، ومن جوه طبعا يعني لازم تحطوا بقى ملح و... وليمون وخل عشان يطلع معاكم بالنظافه دي. ندعك بقى التتبيله كده جوه السمكه كويس جدا من بره لحد ما نخلص الكميه كلها بالشكل ده. دخلوا كده التتبيله كويس قوي، وطبعا بقى هنسيب السمك كده يقعد في التتبيله حوالي 10 دقايق ولا حاجه لحد ما ياخد من نفس الثوم والبهارات الحلوه دي. جربوها بالطريقه الجميله دي بجد هيطلع معاكم تحفه. غير بقى سر القرمشه لسه هنقوله خطير. نسيبه بقى على جنب لحد ما نعمل رز الصياديه بتاعنا. هنا عندي الحله، وجبت بقى شويه زيت كده حطيتهم، وبصله كبيره كده مفرومه ناعم بالشكل ده، ونبتدي بقى نقلب فيها كويس جدا لحد ما يوصل معايا للون الغامق ده. ضفت عليه فصين توم مفرومين. طبعا بقى البصلة يعني سخنة جدا فهتسوي التوم بسهولة. ضفت معلقة سكر صغيرة ومعلقة من الهريسة الحارة، ونبتدي نقلبهم كده كويس قوي. معلقة بقى من الصلصة. كل ده بيدي الرز طعامة يعني مش ممكن، طعامة رهيبة. فنقلبه بقى كويس قوي بالشكل الجميل ده، وشوية فلفل اسود كده، كمون وكزبرة لا غنى عنهم طبعا في الاسماك والرز. دي معلقة صغيرة كده من القرفة، لو مش بتحبوها ما تضيفوهاش. واضيف بقى المية بتاعتي بالشكل ده، طبعا على حسب كمية الرز اللي انتي عايزاه. لو هتعملي كوبايتين رز يبقى هتحطي 3 كوبايات مية. طبعا الرز البلدي بتاعنا العادي. حطيت الملح طبعا على حسب الرغبة، وبتسيبيها بقى المية كده لحد ما تغلي، وتضيفي هنا الرز بتاعك بالشكل ده. نقلبه بقى كويس جدا. نبتدي برضو نشوف المية بتاعتنا. لو مش حابين معيار الكوباية زي ما قلتلكوا بتحطوا المعلقة وبتغطوها مية. هسيبها بقى تغلي، واول ما يعني تغلي كده وتشرب نهدي بقى عليها النار. عقبال بقى ما الرز معايا يستوي نبتدي بقى نعمل ايه خلطة اللي هنقلي بيها السمك. حطيت هنا كوباية من الدقيق، وربع كوباية من النشا، ومعلقة صغيرة من الكركم، وزودت شوية ملح. وكده الخلطة بتاعتنا جاهزة وجميلة. هبتدي بقى ان انا اغلف بقى السمك كده من الوشين بالدقيق والنشا. النشا طبعا بيخلي ليها قرمشة كده خطيرة، وغير بقى اللون الفاتح بتاع السمكة بيبقى حلو جدا. مش هتشرب زيت معاكي وهتبقى خطيرة. غلفي بقى السمك كله كده لحد ما تخلصي الكمية كلها بالشكل ده. شايفين كده تمام قوي. هنا بقى سخنت الزيت بتاعي، وابتديت احط فيه السمك بالشكل ده. اول بقى ما يبتدي كده يحمر من الاطراف هتلاقيه خلاص. نبتدي بقى نقلبه كده من الناحية التانية، ونخلص الكمية كلها بنفس الشكل. السمكة كده ماسكة نفسها ومقرمشة وخطيرة. شايفين الجمال. شوية بقى كزبرة كده خضرة على الوش، وحقيقي اوعدك هتاكلي احلى سمك بالتتبيلة والقرمشة دي يعني خطير. شايفين جماله بجد تحفة. هنا بقى الرز عندي استوى وبقى مفلفل وخطير بالشكل ده.
مفيهوش ولا غلطة. شايفين الجمال؟ نبتدي بقى نحط بقى اطباقنا الجميلة اللي احنا خلصناها كده. الوصفة عندنا بقت جاهزة. هناخد بقى الجمبري بالصوص بتاعه الخطير ده. شايفين تماسك معايا كده وبقى حلو بجد رهيب. يعني حقيقي هتدوق احلى وصفة جمبري بجد. اوعدكم ان انتم ما دقتوهاش يعني في حتة تانية. اعملوها بس بالطريقة الحلوة دي تجنن. وجبت بقى السمك بتاعي، وشوفوا بقى الجمال. اكل مطاعم يعني، حاجة كده خطيرة. نجيب بقى الشوربة بتاعتنا اللي ريحتها قلبت البيت. شايفين يعني الشوربة كده بالطريقة دي هتتنسف نسف، هتخلص معاكي في ثواني. هنا الجندولي صراحة كله اتفتح معايا وتحفة. رشيت عليه بقى شوية كده كزبرة خضرة طازة. وشوفوا بقى الجمال والطعامة. شايفين حاجة كده رهيبة. يعني المطعم كده جالكوا لحد البيت. اوعدكوا هتاكلوا اكلة سمك ما كلتوهاش قبل كده. اعملوا الطريقة دي هتعجبكم جدا وبجد خطيرة. مستنية رأيكم وآراءكم الجميلة اللي بتشجعني دايما. وبتمنى بجد تجربوا الوصفة الحلوة دي. مش شرط ان انتوا تعملوا كل الوصفة على بعضها، يعني ممكن تختاروا كده اي نوع وتعملوه بالطريقة بتاعتي الحلوة ديت. ومستنية رأيكم بجد هتعجبكم جدا. واشوفكم على خير ان شاء الله في وصفات احلى واحلى. كان معاكم هند سليم. اشوفكم على خير. باي باي.